عليك. ازيك استاذ مصطفى عامل ايه؟ ممكن تقول لنا بقى العنوان طول الفيديو كده؟ احنا هنا 41 ميدان السيده زينب قصاد المسجد. قدام المسجد على طول؟ اه اخر سور المسجد. اخر قدام محل تيك توك. محل تيك توك؟ ده بتاع فرح ولا بتاع ايه؟ لا ده بتاع ملابس اطفال. ملابس اطفال؟ كل بلوزه بقى يا بنات هنتفرج على البلوزات اهيت. البلوزه دي ب 250، شايفين سعرها اهو، اقرب على سعرها. شايفين تفاصيل البلوزه حلوه، دي ب 200 كتانه اهي ب 250 جنيه. دي كريشه اهي ب 220. دي مقاسات ولا وان سايز؟ لا اي حاجه وان سايز صح. شايفين ده يا بنات اهو بلوزه حلوه قوي، الفشه جميله. بكام محطوط عليها؟ 320 جنيه. انا هقرب لكم على السعر كده. مش معامل خصومات ولا اي حاجه يا مصطفى؟ لسه اخر الشهر. اخر الشهر امتى يعني؟ اول 10. اول 10 نجي لك اول 10. اه حلو قوي الشميز اللبني ده، شايفين خامته، الخامه بتاعته جميله. ده ب 320 جنيه. اعلى حاجه عندك هنا كام؟ اعلى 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 حاجه عندك في السعر ايه؟ درسات دي 300 وحلوه قوي. 480 و450. جميله قوي البلوزه الذهبي ومشيتها طريه بسكوت يعتبر. اه ما شاء الله جميله، يعني تيجي لحد الركبه كده ب 350 جنيه. ده سعرها اهو يا بنات. بكام الدرس ده؟ ده 480. 480 ده اعلى توينز. اعلى حاجه عندك كده توينز البرورو وعليه الفيزك تحته، ما شاء الله عليه جميل. وده عامل كام؟ 380. ده 380 يا بنات. ده دريس فستان اهو بيتلبس على بناطيل، بناطيل جنس اهو، ما شاء الله جميل. ده اوفر زي صح؟ كل دول اوفر سايز. بكام بقى؟ دي بتبدا من 280 ل 320. 280 320. دي بقى بلوزات هتمشي معاك، ممكن توفي تاخد البلوزه على بنطلون جينز، ممكن تاخدها على بنطلون ميلتون تعملها زي الترنج كده، ما شاء الله عنده حاجات حلوه. انت بتفرش كل يوم ولا ليك ايام معينه؟ لا احنا شغالين كل يوم. كل يوم حتى في الاعياد. من امتى بقى بتفرش؟ من بعد الظهر؟ من العصر لحد الساعه 12. من العصر لحد الساعه كام؟ 11. اه ما شاء الله جميل. عندك حاجات ورا هنيجي نشوفها. ماشي ورينا كده. ده سوت على بعض. اه عامل كام السوت؟ 350. 350 السوت عامل 350. في منه الاسود ومشطه كتان، القماشه بتاعته كتان، ما شاء الله جميل. بنطلون لواحده عامل كام؟ ايه يا مصطفى؟ البنطلون عامل كام؟ في كتان 200 وفي السواي ب 180. السواي 180 والكتان 200. وفي برده والشميز ده كام؟ ده 250. فكر دجال ده جامد قوي. بكام فيه؟ اه 350. شكله حلو قوي ما شاء الله، عنده حاجات تحفه بصراحه. ايه الجمال ده؟ شايفين تحفه. الشميزات اللي فوق سعرها ايه بقى؟ 280. اللي جنبه 320. 320 ده 320 ده 300 صح؟ ده 300 اهو ما شاء الله. فستان جميل قوي ده. ده كام؟ 300. حلو قوي اللي عليه العروسه ده، شايفينها ما شاء الله عنده حاجات حلوه. وده كمان بكام الفستان ده؟ 380. ده كريشه 380. اه ده عامل 400، شايفين ما شاء الله عامل 400. ده فيزيك ما شاء الله جميل، حلو قوي الفيزيك ده، شايفينه؟ ده يا مصطفى بكام؟ 480 الاثنين؟ ده ب 480 جنيه، ما شاء الله عنده حاجات حلوة. احنا قلنا العنوان بتاعه في الأول، ما شاء الله جميل، حلو قوي، زي كل الأشكال عنده أشكال تحفة برزق. هو هيعمل خصم بس مش دلوقتي، في أول 10. اللي زي ده عاملة كام؟ دي 250. 250؟ شوفي دي. مش جبت أبيض. دي عامله كام مصطفى؟ 250. الكاشات دي برضه 250. في منها الاحمر، دي منها الثلاثه، اه اسود. البنات جميله ما شاء الله، عنده حاجات حلوه زي ما انتم شايفين كده. ده كله فين؟ عنده مصطفى في السيده، شايفين الشكل اهو، عنده اشكال تحفه بصراحه ما شاء الله جميل.
يلا لو عجبكم الفيديو ما تنسونوش باللايك والشير، لو اول مره تشوفي قناتي اشترك فيها وفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. الفيديو بتاعنا مع بعض كده ويقول لنا 012 72 44 39 42. شكرا يا مصطفى. شايفين يا بنات ما شاء الله عنده حاجات حلوه، بتبدا عنده في حاجات ب 250 وحاجات 280 وحاجات 300 و380 وحاجات 400، في حاجات ب 480، يعني كل حاجه ولها سعرها. ده كله عند مصطفى فين؟ في الصيدله، بيفرش فين؟ قدام الجامع على طول.